عملية يعني انتيك ça va، mais على كل حال احنا يا خو جينا على 4 تاع الصباح، من 4 تاع الصباح حنا دايرين la chaîne مريحين، ومن بعد جا حبيبنا ناض على 9 بلاصة وقع قال لك هذه VIP، عاودوا ردونا complet. الجهة اللي من اسمع اللي جا على 9، اللي جا على 9 دخل قبلي، وانا جيت على 4 ما دخلتش، mais ça va الحمد لله. ما كاش ticket خضوره كاع اليوم. انا déjà اصلا كل سنة ال guichet كنت خضر، قال لي ما جبناش خضوره، خضوره راحوا منهم، وكاين البيوضه والبيوضه وخلاص، parce que ال flambeau صغير تاع دويره هذا بقاو غير الحموره وبيوضه، mais ça va بس ان شاء الله يبارك شي كيف كيف كاع cinq normalement يديروا في ال cinq، parce que دويره دوكا championnat complet ندخل 7 سوايع قبل ال match، impossible دوكا دويره باش تدخل تلحق. زعما انا في ال cinq نخرج من الخدمة على 4 نجيب عاقلين ندخل نتفرج في ال match، mais دوكا في دويره راح نعانيو عام complet، saison complète حنا ندخلوا 7 سوايع قبل. دويره صغير صغير بزاف، معليش المهم. قرار يعني بيع تذاكر داروه يعني في الانترنت. bien sûr ما تمسخرش وجاب الجاب يا اخواني. قلت لك انا حكيت لك بلي من 4 تاع الصباح وانا وداير في la chaîne باكي توصلت تضارب تطبع هكذا، معليش mais c'est خير. ها اللي سما بكا راقد على روحو وحشية يشري ticket من ال site ويدخل direct، معليش المهم ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله نربحوه فيها خير و Coupe d'Afrique باذن الله رايحين بعيد ان شاء الله.